شخص أعرفه اسمه رمضان أبو باسل، نعم. وكأني حامل 3 قطط جميلة يعني. كان قطط. نعم. وكأني ذهبت فيهم إلى البيت نعم. فقط بس. متزوج؟ متزوج نعم. معك كم بنت؟ 2؟ نعم. طيب هذا إن شاء الله خير لك ولبنتيك ولزوجك إن شاء الله سبحانه وتعالى، وللبيت كله يعني، لكن يخص البنات أكثر في الأغلب يعني. الله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. نعم.